الميكروفون. كتيبة بسم الله عمر بن الرحمن الخطاب. الرحيم. كتيبة عمر بن الخطاب التابعة للواء جند للواء الحرمين. جند الحرمين. 21/1/2013. مطار كويرس بالهاون. صنع محلي، قذائف محلية. تفرج يا بشار، تفرج يا بشار، بدنا ندكك اليوم بهذا الليل بإذن الله. اليوم ما راح نخليهم ينامون بإذن الله، بإذن الله. تكبير، الله أكبر، الله أكبر. ما يروح رخيص بإذن الله، بإذن الله إن شاء الله. الله أكبر والعزة لله، ولا ترمي إذ رميت لكن الله قد رمى. يلا روح روح تعال. بسم الله والله أكبر والعزة لله. بسم الله والله أكبر والعزة لله. الله أكبر. أبو عسكر، يلا الله أبو عسكر، أخوي جاهز أبو عسكر. قائد كتيبة عمر بن الخطاب يقوم برمي قذائف الهاون. جتك جتك تلقاها. الله أكبر، الله أكبر والعزة لله. الله أكبر، الله أكبر. صوت المدفع، اسمع. الله أكبر، الله أكبر. اسمع، يلا عد 2 3 4 5. الله أكبر. على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. يسرته. الله أكبر، الله أكبر. وين صارت أبو عسكر؟ شو.